من اجمل العبايات الاماراتية اللي توفرت عندنا، اللي تكون بهالجمال هذا. شغل مالتها كله شغل اماراتي، يكون بهالشكل هذا. باعي لي ستراس مالتها شقد حلو. شوفي لي قصة الردان، يكون الحزام مالتها داخلي انتي تتحكمين بيها، وتجي double سحاب. شوفي لي الشغل مالتها، شغل الظهر، متوفر بيها عدة ألوان وعدة قياسات. شوفي لي جمال اللون النيلي شقد حلو. باعي لي تفاصيل الردان، شوفي لي الشغل هذا، الحزام مالته يكون داخلي. أيضا عندنا اللون الزيتوني، عندنا اللون الجوزي. باعي لي جمال البيجي، شوفي لي الكريستال مالته شقد حلو. وأيضا وفرناه لكم باللون البنفسجي. اللي يحبون الماروني يكون بهالشكل هذا. باعي لي شغل الظهر.